السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم فكرة لعمل شال جديد جميل جدا وسهل وبسيط ومميز في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إنه ينول أعجابكم. فضل ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. نقدر نستخدم في الشال النهارده خيوط شنجار ملونه، وممكن تستخدمي خيوط ساده زي اللي هنستخدمها مع بعض النهارده. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك رقم 4 مع ابره رقم 3.5 ملم. الابره دي طبعا نوعها بيكون الرقم بتاعها 3.75، بس ده ما يعادل 3.5 بالابر الالومنيوم العاديه او الابر السيليكون اللي احنا بنستخدمها العاديه. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي ارتفع 6 سلسلة. بعتبر ال6 سلاسل دول عبارة عن ايه؟ بعتبرهم عبارة عن عمود ب2 لفة وسلسلتين مسافة ما بين العمود الاول والمكان اللي هروح اشتغل فيه. بسيب مسافة والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة اسحب الخيط واخرج. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية عشان اعمل سلسلة او اشغل سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الف الخيط واخرج منها 1 2 3 4، بعتبرهم عمود ب2 لفة، 5 6، ودي المسافة اللي بيكون ما بين العمود الاول والعمود التاني. هروح في الفراغ الاول هسيب 1 2 3 4 5، وفي السلسلة الاولى هروح اشتغل عمود ب2 لفة كمان. ازاي بشتغل العمود ب2 لفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف بقى 1 2، ومعنى انه اسمه عمود ب2 لفة جاية طبعا من انك تلف الخيط على الابرة مرتين. يبقى احنا كده معانا الحلقة الاساسية واللفتين اللي لفيناهم يبقوا 3 على الابرة. هدخل فراغي الاول في الحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 4 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم. بعتبر ده السطر الاول عندي من الشال. الشال مش بيكون شكله مثلث بشكل صريح، لا، بيكون مدينا شكل كده جميل، ان جزء منه بيكون صغير وجزء منه اللي هو طبعا الحافة بتاعته بيكون عريض. بيكون هو طبعا ارتفاع او عرض الجزء العريض من الشال. يعني بيكون موديل جديد جدا جميل، واتمنى ان هو يكون ينول اعجابكم. من المكان اللي انا واقفه فيه هبتدي ارتفع تاني 6 سلسله، وبعتبرهم ال6 سلسله بعتبرهم عمود ب2 لفه وسلسلتين. 1 2 3 4 5 6. هلف شغل الناحية التانية. هروح اشتغل فين يا بنات بقى؟ شايفين في منتصف الشغل هنا عند السلسلتين هشتغل عمود بلفة واحدة، سلسلتين، عمود بلفة واحدة. ازاي بشتغل العمود؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة، وزي ما قلنا ان المسمى للعمود هو عدد اللفات اللي بتكون عندك على الابرة. باجي هنا بقى عندي السلسلتين دول من المنتصف، هدخل واشتغل فيهم العمود، بدخل اسحب الخيط واخرج. كده بيكون عندي على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، هاخد سلسلتين مسافه 1 2، وتاني في نفس الفراغ هلف الخيط مره واحده وهدخل في نفس الفراغ اشغل كمان عمود بلف. كده ده السطر التاني بالنسبه لي. طيب السطر التالت هرتفع سلسلتين بس، 1 2، وهلف شغلي الناحيه التانية. هبتدي بقى يا بنات اشتغل فين؟ هشتغل فوق السلسلتين دول وهشتغل فوق السلسلتين دول، وبعد كده هنروح نشتغل للعمود الاخير. هشتغل فوق السلسلتين اللي هم الاولانيين دول عمود، سلسلتين، عمود، داخل السلسلتين من تحت كده عمود، 1 2 سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ عمود، وهروح للسلسلتين اللي بعدهم واكرر عمود، سلسلتين، عمود، عمود، 1 2 سلسلة، عمود. كده وصلت لنهاية السطر. هاخد سلسلتين 1 2، وفي رابع سلسلة ارتفاع 1 2 3 4 هروح اشتغل فيها عمود ب2 لفة، بلف 1 2، وفي سلسلة رقم 4 بدخل في حلقتين منها واشتغل عمود ب2 لفة 1. زي ما احنا شايفين اهو بيبتدي شكل الشال يتكون معايا. هو الشال كله على بعضه بيدينا الشكل ده يا بنات، ان الجزء اللي هو بيكون طبعا متدلي من الشال بيكون الجزء الصغير دوت بدايته، اما الجزء اللي بيكون ملفوف حوالين الجسم بيكون الجزء العريض زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي جاي ببتدي تاني، برجع تاني بقى اكرر اشتغل 6 غرزة سلسلة، 1 2 3 4 5 6. عاوزة اقول لكم على حاجة،
دايما في الجانب اللي على اليسار اللي فيه عمود ب2 لفة هبتدي اشتغل 6 سلسلة دايما في ارتفاعي. اما في الجانب اليمين بارتفاعك بيكون 2 سلسلة. يعني دي برضه قاعدة من قواعد الشال عندنا ناخد بالنا منها. هلف شغلي بقى الناحية التانية وابتدي اشتغل فين يا بنات؟ هروح اشتغل في اول سلسلتين هيقابلوني، عمود سلسلتين عمود، عمود بلفة واحدة. طيب امتى بشتغل عمود بلفة واحدة وامتى بشتغل عمود ب2 لفة؟ العمود ب2 لفة دايما هيكون اخر عمود عندك في السطر اللي بيكون فيه العمود ب2 لفة اللي احنا ايه اللي على اليسار. هو دلوقتي على يمنا لكن هو دايما بيكون على اليسار واحنا شغالين كده. واحد عمود، واحد 2 سلسلة كمان في نفس الفراغ عمود بلفة. هروح للفراغ اللي بعده بسيب العمود اللي تحته واروح هنا فوق السلسلتين بكون عمود سلسلتين عمود كده، عمود واحد 2 سلسلة كمان مرة عمود. واروح فين يا بنات دلوقتي؟ عندي بقى شايفين السلسلتين دول؟ هروح اشتغل فيهم عمود سلسلتين عمود، واحد عمود، واحد 2 سلسلة كمان مرة واحد عمود. طيب بعد ما خلصت كل الشغل اللي احنا اشتغلناه ده هعمل ايه؟ هروح للسلسلتين هنا يا بنات واشتغل فوقيهم، او اخر عمود عندي هنا على الزاوية دي واشتغل فوقيه غرزة عمود بلفة واحدة. وطبعا الافضل انك تروحي فوق السلسلتين في تاني سلسلة منهم وتشتغلي عمود بلفة واحدة زي ما احنا شايفين. طيب هبتدي ارتفع سلسلتين، واحد 2، لان دوت الجزء اللي على اليمين اللي هو ايه بيكون دايما بدايتي فيه سلسلتين يا بنات، او ختامه عمود بلفة واحدة. لكن هنا دايما هيكون ارتفاعنا 6 سلسلة، او في الختام لما بكون في الجانب ده بشتغل عمود ب2 لفة. تمام. بعد ما ارتفعت سلسلتين المرة دي بقى مش هشتغل اعمدة خالص. طب هتشتغلي ايه؟ هشتغل غرز كلاستر. هشتغل هنا غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود، سلسلتين غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود، يعني 2 غرزة كلاستر ما بينهم سلسلتين. ازاي بقى بشتغل غرزة الكلاستر؟ هي بتكون الغرزة الواحدة منهم مكونة من 3 عمود بلفة. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة، بدخل فراغي فوق السلسلتين، هسحب الخيط وهخرج. معايا كده على الابرة كام يا بنات؟ 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من 2 وهسيب التالتة على الابرة. تاني عمود بلف الخيط ادخل، اسحب الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة على الابرة. يبقى كده دي الحلقة الاساسية، وده العمود الاول وده العمود التاني. العمود الثالث بنفس الطريقة بلف الخيط ادخل، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي معايا الحلقة الاخيرة على الابرة. اصبح معايا كده 3 حلقات، ال3 اعمدة والحلقة الاساسية. هلف الخيط واخرج منهم هما التلاتة. هاخد سلسلتين مسافة، واحد 2، وارجع تاني اشتغل غرزة كلاستر كمان في نفس الفراغ. واحد 2 3، 4 حلقات بلف الخيط واخرج منهم كلهم. وهنا هقفل بسلسله واحده بس، اللي هي طبعا مش مسافه، دي مجرد بس انا بقفل بيها الغرزه. هنا بردك انا قفلت بسلسله واخدت سلسله مسافه يا بنات. تمام. هروح للفراغ اللي بعده هكون كلاستر، سلسلتين كلاستر واحد عشان ما تتلخبطوش. اذا حابين تقفلوا الكلاستر بسلسله وتاخدوا سلسلتين بعدها مش هتضر على فكره يا بنات. كده 1 2 3، 4 حلقات بلف الخيط واخرج منهم وهقفل بسلسله واخد سلسلتين مسافه عشان ما تتلخبطوش معايا. ده تاني برجع ادخل اشتغل كلاستر، 1 2 3، 4 حلقات بلف الخيط واخرج منهم واخد حلقه واحده بس، سلسله واحده بس اللي بقفل بيها غرزه الكلاستر. باقي لي السلسلتين دول بكون فيهم كمان 2 غرزه كلاستر. في النهاية طبعا بقفل غرزة الكلاستر وبروح بقى. انا عندي هنا لسه فاضل لي ايه؟ فاضل لي سلسلتين والعمود اللي هو ايه في الاخر. السلسلتين بكون فيهم كمان 2 كلاستر تانيين. في المرحلة دي هقفل بقى الكلاستر الأخيرة
وهاخد سلسلتين 1 2 وهشتغل فوق السلسلة رقم 4 1 2 3 رقم 4 بشتغل فيها عمود ب2 لفة. طيب كده انا خلصت مرحلة من المراحل، ابتدي بقى اكون مرحلة جديدة، وهنعرف يعني ايه انا بقول مرحلة من المراحل. كده انا وصلت لكم من الغرز زي ما احنا شايفينه. في السطر اللي جاي هنبتدي نشتغل على الاماكن طبعا اللي احنا بنشتغل فيها فوق السلسلتين ما عدا اخر فراغين، يعني الفراغ ده مش هشتغل فيه والفراغ ده مش هشتغل فيه، انا هشتغل على السلسلتين دول والسلسلتين دول والسلسلتين دول بس يا بنات. تمام. والفراغ اللي بعد ايه غرزتين الكلاستر اللي ما بين ايه الاتنين دول والاتنين دول. طيب هنبتدي نرتفع، بما اننا على الجانب اللي هو طبعا فيه العمود ب2 لفة، اذا هنرتفع 6 سلسلة. 1 2 3 4 5 6. الف شغلي الناحية التانية وهروح اشتغل فين؟ على اول سلسلتين بيقابلوني عمود سلسلتين عمود. كمان مرة في نفس الفراغ عمود. هرجع هروح في السلسلتين اللي بعدهم عمود سلسلتين عمود. ارجع اروح في الفراغ اللي هو احنا قلنا هنشتغل في السلسلتين دول والسلسلتين دول والسلسلتين دول، اخر فراغين مش هشتغل فيهم. يبقى هنا كمان عمود 1 2 سلسلة كمان عمود. ودايما في كل الشغل اللي بتشتغليه بتسيبي لما بتوصلي لسطر غرز الكلاستر بتسيبي اخر فراغين وتشتغلي على الفراغات اللي قبل منه. كده بعد ما احنا زي ما احنا شايفين اهو الشكل بتاعنا. بعد ما خلصنا المكان لغاية ما وصلت للفراغ رقم 3 هعمل ايه؟ هروح مباشرة في الفراغ اللي ما بين غرزة الكلاستر اللي هي مثلا مجموعة الكلاستر دي ومجموعة الكلاستر دي، الفراغ ده هشغل فوق منه غرزة عمود بلفة 1. وانا كده السطر عندي انتهى خلاص. يعني بيفضل الشال بتاعك ياخد الشكل ده، يبتدي يزيد كده، ومن الجزء دوت ايه بيفضل يديني التعرجات دي الجزء دوت. طيب السطر اللي جاي ببتدي ارتفع سلسلتين 1 2 والف شغلي الناحية التانية. هبتدي اشتغل هنا عمود سلسلتين عمود، كمان عمود. بصوا ده بيكون طبعا شكل الشال اللي بيدينا بقى ايه التعريجات دي، هيتنوا يطلع كده ويدينا الشكل الحلو ده. ارجع هروح فوق السلسلتين اللي بعدهم عمود سلسلتين عمود، ارجع فوق السلسلتين اللي بعدهم عمود سلسلتين عمود، ارجع فوق السلسلتين دول بردك بشتغل عمود سلسلتين عمود، وفي النهاية خالص سلسلتين عمود ب2 لفة في رابع سلسلة ارتفاع 1 2 3 رقم 4 زي ما احنا ايه شايفين. بصوا يا بنات طبعا شكل الشال بتاعنا هنا كده طبعا لسه في البداية، لسه ما اخدش الشكل بتاعه، بس هنفضل بقى ايه ماشيين بنفس الطريقة دي. السطر اللي جاي بنكمل ازاي 6 سلسلة لاني على جانب ال6 سلاسل. اول عمود و2 لفة 1 2 3 4 5 6 وبلف شغل الناحية التانية. هنبص نلاقي عندنا يا بنات اول مكان عندي بيقابلني هو فوق السلسلتين دول، بشتغل فوقيهم عمود سلسلتين عمود، عمود 1 2 سلسلة كمان عمود، والفراغ اللي بعده ما بين السلسلتين اهم ما بين العمودين عمود سلسلتين عمود، لسه عندي صدفة فيها سلسلتين بشتغل عمود سلسلتين عمود، عمودين ما بينهم سلسلتين يبقى عمود فوق السلسلتين عمود، عمود سلسلتين عمود، لسه عندي صدفة تانية فيها سلسلتين يبقى داخل السلسلتين عمود سلسلتين عمود، فوق تاني سلسلة ارتفاع بشتغل غرزة عمود بلفة 1 زي ما احنا شايفين.
اصبح معايا طبعا عدد الصدفات زي ما احنا شايفينه. في المرحلة دي هرتفع سلسلتين والف شغلي الناحية التانية. هشتغل هنا 2 كلاستر ما بينهم سلسلتين، 2 كلاستر 2 كلاستر 2 كلاستر 2 كلاستر، حتى كمان فوق السلسلتين اللي في النهاية 2 كلاستر كده. 1 2 3 كمان غرزة كلاستر، نقفلها بحلقة من فوق. في طريقة تانية لغرزة الكلاستر هقفلها معاكم بيها دلوقتي. بصراحة بفضلها في الشغل، بس عشان حابة ان شكل الكلاستر ياخد الشكل دوت فما حبيتش اشتغل بيها، لكن هوريها لكم بحيث ان لو حابين تشتغلوا بيها وحاسينها اسهل تشتغلوا بيها. هلف الخيط، هدخل هسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين كده. 1 2 3 كده معايا 4 حلقات على الابره. طريقتي بقى التانية او الطريقه التانية للكلاستر انك تلفي الخيط وتخرجي من كام حلقه، مش هخرج من الاربعه، هخرج 1 2 3. خرجت من 3 بس، بقى كده انا غرزه الكلاستر بتاعتي خلاص اتقفلت. طب لسه باقي عندي حلقتين على الابره، بلف الخيط وبخرج منهم. بالشكل ده بكون قفلت غرزه الكلاستر، وفي نفس الوقت الفراغ بتاعها الخاص بيها اهو بيكون عندي من فوق. تمام. وفي الحاله دي انا مش محتاجه اقفلها بسلسله من فوق. في الحاله دي بقى بتسهل عليا باني عدد السلاسل اللي بعديها اللي هم 2 سلسله بقدر اخدهم بشكل طبيعي بدون ما ازودهم على عدد السلاسل ايه على السلسله اللي انا بقفل بيها، لاني ما بقفلش بسلسله في الحاله دي. هكمل اختها. ده 1 2 3 4 حلقات، الف الخيط واخرج من 3، بعد كده الف الخيط واخرج من 2 زي ما احنا شايفين. دي الطريقه الاولى ودي الطريقه التانية. بصراحه الطريقه التانية انا بفضلها دايما في الشغل، لكن في بعض الموديلات بضطر اشتغل ايه بالطريقه دي. بكمل فوق كل سلسلتين بشتغل 2 كلاستر، بعد كل كلاستر وكلاستر سلسلتين. دي تاني واحده. سلسلتين اهم لسه. وبكمل كمان الفراغ ده والفراغ ده، وبعد كده هرجع لكم. في نهاية السطر بخلص اخر غرزة كلاستر، وبعد منها باخد سلسلتين وهروح اشتغل عمود ب2 لفة. 1 2 3 في سلسلة رقم 4. هرجع بقى اكرر المرحلة الجديدة. انا كده خلاص وصلت لنهاية مرحلة، وطبعا تكرار المراحل بيكون زي ما احنا شفنا، بيكون زي ما احنا شايفين يا بنات. بيبتدي من السطر اللي بعد غرزة الكلاستر. يعني انا هنا ابتديت بعد طبعا ايه السطر اللي فيه غرز الكلاستر. هنا ابتديت اشتغلت 1 2 3، وكان اخر سطر رقم 4 كان فيه غرزة الكلاستر. السطر اللي جاي هبتدي بقى اسس كمان 1 2 3، وفي رقم 4 بيكون عندي غرز كلاستر. نفس الطريقة اللي احنا ايه بنرتفع ونشتغل بيها من بداية الشيل. 6 سلسلة. 1 2 3 4 5 6، وبلف شغل الناحية التانية. اول سلسلتين فوقيهم عمود، سلسلتين عمود، كل سلسلتين بيقابلوني بشتغل فوقيهم عمود، سلسلتين عمود. 1 2 وعمود. طيب في السطر دوت والمرحلة دي ببتدي اشتغل فين يا بنات؟ هنا سلسلتين بشتغل فيهم عمود، سلسلتين عمود. هنا كمان هنسميهم صدفة، العمود سلسلتين عمود هنسميهم صدفة. هنا كمان صدفة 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 صدفة. اخر فراغين عندي ما بشتغلهمش، فاكرين الفراغين دول؟ هنا بردك هسيب اخر فراغين عندي. تمام يا بنات. وبالطريقة دي ببتدي اكرر في كل المراحل طبعا اللي بتقابلني بنفس الطريقة. فوق كل سلسلتين عمود، سلسلتين عمود، السلسلتين اللي بعدهم عمود، سلسلتين عمود، السلسلتين اللي بعدهم عمود، سلسلتين عمود. لسه الفراغين اللي في الاخر دول مش هشتغل فيهم، يعني اخر فراغ عندي جاي بشتغل فيه عمود، سلسلتين
عمود. وبعد ما خلصت اخر فراغ فوق السلسلتين، شايفين بقى المسافة الفراغ دوت اللي ما بين الاتنين كلاستر دول والاتنين كلاستر دول، بلف الخيط واروح اشتغل فوقيهم ايه يا بنات، عمود بلفة وبدون ما اخد اي سلاسل من فوق. خلاص بالشكل ده بقى ببتدي اكرر بالشكل ده زي ما احنا شايفين ان احنا بنبتدي نرتفع. بعد كده برتفع سلسلتين من هنا واكمل فوق كل صدفة صدفة زيها، فوق كل سلسلتين صدفة حتى السلسلتين اللي في الاخر. وبعد كده باخد سلسلتين وبشغل عمود ب2 لفة، لان العمود ب2 لفة دايما هيكون على الجانب ده. يبتدي بقى الشال بتاعنا زي ما احنا شايفين بيكبر، هو مش ماشي على نفس ايه الحجم، لا، في كل مرحلة هتبص تلاقيه كبر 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 كبر. في النهاية هيكون عندك جانب من الشال صغير كده اللي هو المكان البداية، والجانب التاني هو اللي بيكون بقى المكان اللي هو بيكون عرض الشال. بتكرري بنفس الطريقة لغاية ما توصلي لمقاس الشال اللي انت حباه. دي كانت فكرة الشال بتاعنا النهاردة، اتمنى تكون سهلة وبسيطة وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس وصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.